كيما قال ولد خال جد عمي، كي تكبر الدار ماشي دايم تكبر معاها النية، مرات تكبر معاها المشاكل. كان السكون ساكن في الحيط، وكان ريحة القهوة تجمعنا في الصباح. الضحكة تخرج من قلب الوالدة، وصرخة ولاد خويا تدور في الحوش، وكل شي كان باين عليه بخير. حتى جا النهار اللي قال فيه بابا الله يرحمه لازم نكبر الدار، نزيد طابق باش كل واحد يلقى راحته من بعدي. دارنا اللي كبرنا فيها، اللي خبطنا في حيطها، اللي سهرنا فيها في الشطاب بالبطانية واحدة، زاد الطابق تاني، وزاد معاه الطمع، وزاد معاه الغل اللي ما كانش باين. خويا الكبير كان داير روحه المعلم، هو اللي يجيب الماتريال وهو اللي يتفاهم مع البناي، وأنا كنت غير نعاون، نجيب سطل الماء، نحضر الطياب، نحمل معاهم الطوب، ونقول في قلبي ربي يجازينا كامل، هذه دار العيلة ماشي دار واحد. بصح بعد ما كمل البنيان تبدل وجه خويا، شد المفاتيح ودار عينيه وقال أنا اللي خلصت، أنا نسكن في الفوق والباقي يحسب روحه ضيف. تحيرت ووقف الكلام في حلقي. قلت مع نفسي يمكن راهو ضايج، يمكن راهي أيام وتفوت. بكيت في صمت وما قلت ماله، بصح قلبي بدا يتقلب. قلت نخمو في المستقبل ماشي في الدنيا الزايلة. وفي قعدة عائلية كان فيها الشاي سخون والقلوب باردة، قال خويا قدام الجميع اللي ما يخرجش نصيبه ما يسكنش، وهذه عدالة. وقتها فهمت النار شاعلة تحت الرماد، ورائحة الحطب المحروق بدأت تطلع. كل نهار جديد يخرج معاه كلام جديد، فلان ما دار والو، فلان راهو عايش بالدل، فلان غير باغي ياكل الغلة وما يحرج. حتى الوالدة اللي كانت تجمعنا ما سلمتش، ولات تسمع هضرة تجرح وتكتمها في صدرها وتقول ربي يهديهم، هذه دار المرحوم. دارنا اللي كانت جامعة القلوب ولات زريبة مشاكل. الحيطان اللي كانت تشهد على الضحك ولات تسمع غير الجدال. الطابق اللي زاد ما زادش قيمة، زاد فرقة. مرة لقيت ختي تبكي تقول كنت نحلم نحضر أول عرسي هنا، بصح ما نقدرش نفرح وسط وجوه تعابسة. النية ما كانتش وحدة، كما قالوا ناس زمان الفار ما يدير عولة والطماع يبات بالعشاء. الدار اللي كانت حلم بابا ولات سبب خصامنا، وخويا اللي كنت نشوف فيه سندي ولا خصمي. الطابق الثاني اللي زادوه ولا فيها الرطوبة ما سكن فيه حتى واحد، خاوي كما قلوبنا اللي تعمرت بالحقد. وفي آخر المطاف كل واحد راح في طريقه، والأم قد تعيش في صمت، تخط الكسرة وتبكي تقول كنت نحب نشوف ولادي مع بعضهم مشي متفرقين على طابق. أما القلب بقى ساكن في الطابق الأول، يبكي ويدعي ويقول يا ربي رجعنا النية اللي ضاعت وصلح اللي تكسر.